ومن أصعب الحاجات اللي بتواجه البني آدم إنه يشيل هيمنة ربنا من الهموم. الله مهيمن على همومك، كل همومك في إيد ربنا سبحانه وتعالى. لو نجح الشيطان إنه يرميك في معركة الحياة لوحدك من غير ربنا في قلبك يعني، وإحساسك بتدبير ربنا لحالك، هموم الحياة هتاكل السلام النفسي. لأن كتير من الأوقات ما بتهجم عليك أحزان الماضي وتصرفات غلط عملتها قبل كده، وحد أذاك وما انتقمتش منه فتحس إنك أنت ضعيف، وخيانة حصلت في الماضي تحس إن الناس كلها جاية عليك، فربك يقول لك ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. ده في السيناريو بتاع حياتك، في القدر، ده من عندي من فوق. ده بجد يا رب من عندك يعني، ده في قصتي. طب خلاص ما دام من عندك خلاص، إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا. كفاية أسية وحزن ياكلك وياكل السلام النفسي اللي جواك. اهلا اهلا يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. وحشتوني كتير من اخر فيديو. في بداية الفيديو عايزة اشكركم من قلبي على تفاعلكم وعلى كلامكم الحلو على اخر فيديو، وبجد انا ما كنتش متخيلة ان انتوا لسه فاكريني اصلا. يلا بقى نبدأ في الفيديو بتاع النهاردة. الفيديو بتاع النهاردة حلو قوي. هننظف مع بعض الليفينج بنفس الطريقة اللي عملنا بيها الريسبشن وكراسي السفرة. طبق بتاعنا القمر فيه ميه سخنه، فيلفيتا بتاع البقع تقدري تستغني عنه طبعا، وحبه خل واوكسي جل، وكمان كلوريل الوان، وفي الفوطه كده. وزي ما قلنا بغطا الحله هنظبط كل الكلام، وهنخلي الفرش بتاعنا زي الفل. وده يعني المتعارف بيه تنظيف على الجاف. بجد انتوا لما تيجوا بقى تفضوا الميه هتلاقوا فيها كميه اتربه رهيبه، حتى لو كنتي بتنضفي المفروشات بصفه مستمره. بس الخل بقى مع الكلور مع الحاجات دي بيطلعوا الحاجات اللي جوه الانسجه اللي احنا مش بنشوفها اصلا. عملت الركنه كلها بنفس الطريقه، ومسحت وراها ورجعتها مكانها. وطبعا كنت عامله الحوائط ونضفت السقف وكل حاجه. وجيت هنا كده مسحت الارض بميه وجنرال، وبجد كل حاجه بقت نظيفه وزي الفل. بنعمل مع بعض تنظيفات سريعه الفتره دي عشان نريح نفسنا الفتره اللي جايه. بعد ما خلصت كده تنظيف الارض وخليتها زي الفل، هنبدا بقى ان احنا نرجع كل حاجه في الغرفه مكانها. انا رجعت الشابو ورجعت اللي هي الكفرات بتاع الكوشن وكل حاجه، والستاره كانت كمان اتغسلت. لمعت الشاشه، رجعت السجاده، وحطيت كل حاجه مكانها متلمعه ونظيفه. هنبدأ بقى نرش المعطر، وزي ما قلنا نرشه على المفروشات وعلى أي زرع موجود في المكان، الريحة هتثبت فترة أطول. طيب خلصنا ونضفنا. أنا كنت بنضف بسرعة جدا. الغرفة دي ما كانتش متبهدلة قوي، يعني كانت الحاجات اللي فيها بسيطة تمام. فكنت عايزة أنجز في الوقت علشان هعمل أكل. والنهاردة بصراحة أنا كنت عايزة أعمل فتة، فالفتة كانت هتاخد مني وقت شوية، فأنا كنت بنجز بسرعة واخترت أعمل الغرفة دي لأن ما فيهاش تفاصيل كتيرة، علشان يعني أوفر الطاقة بقى للغدا. تمام. قولوا لي بقى مين بيحب الفتة؟ أنا بعشق الفتة، بحبها جدا جدا جدا. وبجد الفتة من الحاجات اللطيفة قوي اللي أنا بعملها بتركات حلوة قوي. مفيش حد كل الفتة من إيدي إلا وعجبته وشكروا فيها جدا. يلا بينا نشوف الفتة القمر بتتعمل إزاي. حلة لطيفة على النار فيها معلقة سمنة كده محترمة. طيب أول ما السمنة تبدأ تسخن هننزل باللحمة بتاعتنا. حط قطع اللحمة الحلوة علشان نشوحها الأول. في ناس بتسلق اللحمة على طول، بتحط مية وبتغليها، وفيها طبعا البصل والجزر والبهارات والكلام ده كله، وأول ما المية بتغلي بيروحوا نازلين بقطع اللحمة. جربوا ان انتوا تشوحوا اللحمة الأول، هتفرق في طعم اللحمة، هتفرق في التسوية، هتفرق في لون وطعم الشوربة. أحلى شوربة تاخدوها لما تشوحوا البط أو اللحمة أو الفراخ في معلقة زبدة الأول قبل ما تضيفوا المية السخنة. جربوا التركايه دي هتفرق معاكم جدا. انا هنا كده حطيت اللحمه، واول ما بتاخد لون من الجهه يعني ببدا اقلبها علشان تاخد لون من جميع الاتجاهات. هبدا بقى اضيف حبهان، ورق لورا، بحط روزماري، بحط بصل، بحط جزر ومكعب ماجي. خلاص بنحط الحاجات دي كلها وبنحط ميه بتغلي،
واحنا كده بنشوف المية، لو لقينا اي ريم كده على الوش بنشيله طبعا وبنتخلص منه. وزي ما انتوا شايفين، ويا سلام لو حطينا فلفل اسود صحيح كده زي ما انا حاطه، بيخلي الشوربه ريحتها خطيره. وبصوا الشوربه فظيعه. خلاص كده زي ما احنا شايفين اللحمه دخلت في السوا، والشوربه كانت طعمها وريحتها فظيعه. هنبدا بقى نظبط الفته. هنيجي بقى هنا هنسيب اللحمه تستوي براحتها، وهي اصلا هتلاقوها دايبه. التشويح ده يعني بيقفل المسام بتاعتها، وبيخلي قطع اللحمه ماسكه نفسها، بس في نفس الوقت طريه ومستويه كويس. هنعمل مع بعض الصلصه بتاعه الفته. جبت كده حله فيها معلقه سمنه محترمه، وحبه توم بقى ايه يعني وصايه، نتوصى بالتوم حبتين 3. حطيت التوم. بصوا كده يعني انا مش عايزه التوم لونه يغير. اول ما تبدا ريحته تطلع نحط معلقه من الكزبره الناشفه، ونقلب كل الكلام الحلو ده مع بعضه. انا عايزه التوم يوصل للون القمر اللي انتوا شايفينه ده، اللون الذهبي، علشان لو دخل التوم في اللون اغمق من كده هيمرر. خلاص، وضفت حبه من الخل ومعلقه صلصه، وكل الكلام الحلو ده هنسيبه يغلي مع بعضه زي ما انتوا شايفين. بعد كده هبدأ اضيف الطماطم اللي احنا ضربينها في الخلاط عادي جدا. ودي كانت احلى صلصة. تبدأي بقى تحطي مكعب ماجي، تبدأي تحطي ملح، تبدأي تحطي فلفل اسود، وتحطي كل الحاجات الحلوة بتاعتك دي. وكمان ما ننساش تركايه يعني مهمة قوي علشان نعادل الحموضة بتاعت الطماطم. بنحط رشة صغيرة من السكر وكمان شوية كمون. ودي احلى صلصة فتة ممكن تاكليها في حياتك. هي سهلة وبسيطة جدا، بس طعمها مختلف. قولولي بقى مين بيعمل الفتة بالطريقة دي. هنسيب الصلصة على جنب يعني تتسبك كده مع نفسها، وتدينا كل البهارات والحاجات دي تطلع النكهات في الصلصة. والحلة اللي ورا دي كنت بعمل فيها رز ابيض، فتة يعني رز ابيض. وجيت هنا في معلقة سمنة وعملت اللحمة علشان احمرها كده واديها تشويحة في معلقة سمنة بلدي. الفتة من الحاجات اللي هي ملهاش علاقة بالدايت خالص، لان هي فيها كمية سمنة رهيبة، بس تستاهل. تمام. بعد ما شوحنا اللحمة، تعالوا بقى كده نضيف كبشتين من الصلصة اللي احنا عملناها، ونسيب اللحمة تاخد غلوة فيها. واللي ما جربش الحركة دي جربها، وعلى ضمانتي بتودي اللحمة في حتة تانية خالص. يلا بقى نغرف الأكل علشان احنا جوعنا والولاد كانوا عايزين ياكلوا. بحمص العيش، يا اما بحمره في زيت، يا اما بحمره في الفرن بمعلقه سمنه وبرش عليه رشه ملح وكمون. حطيت العيش. انا بحب احط عليه معلقه من الصلصه، ما بحبش احط شوربه، بحب العيش كده يكون لسه مقرمش. هو هيطرى شويه من البخار اللي طالع من الرز، بس مش هيطرى قوي، هتحسي كده بالقرمشه بتاعه العيش. وما تنسوش زي ما قلت لكم معلقه الصلصه اللي على العيش. ونروح حاطين الرز، ونروح حاطين صلصه تاني، ونرص بقى قطع اللحمه اللي متحمره في السمنه البلدي، وعليها معلقتين كده ولا كبشتين من الصلصه. وكمان هنحط على الوش برضو عيش متحمص، انا بحب العيش المتحمص زياده شويه. ودي احلى فته كانت ريحتها قلب الشقه بجد خطيره. يلا انا عايزه عشاق الفته اول ما يدخلوا الفيديو لايكات جامده جدا للفته بس، وجربوا الفته. ولو جربتوها بطريقتي هستناكم تكتبولي في الكومنتات ايه رايكم في التركات اللي قلناها، سواء الصلصه اللي بنحطها على اللحمه او الصلصه اللي بنحطها على العيش، ولا كميه التوم الزياده والحاجات دي بتفرق جدا. زودت صلصه عشان اللي عايز يزود، وحطينا حاجه ساقعه، وبالهنا والشفا. استناكم في فيديو جديد. باي باي، مع السلامه.